Directeur من بعد. وردية. نعم سيدي المدير. اجي نسحقك. معليش. Salut. Salut. وردية، هذوك اللي راهم يستناو غير قول لهم يروحوا، قاردي لي هذاك الشيخ نتكلم معاه. صباح الخير وش الخير؟ صباح الخير صح. اوه بديت تشعل كل المراية يا. مالا واش عند بالك؟ يلزم لا تشعل كل المراية، هذه خبزتي هذه يا شيخ. ما انت هو الشوفير جديد تاع الباترونة؟ نعم، انا هو الشوفير جديد، بصح نتاع الباترونة مانيش عارف. بلا شك ولا عطاوك الكروسة، شيك بتسوق بها. نسوقوا بالباترونة كيما راك تقول، وعلاش لا لا. وتعرف مليح البلاد؟ واش من البلاد؟ الجزائر. الجزائر جيت فيها كاش ما نعرفهاش، نعرفها حومه بحومه، واش بيك؟ نعرفها كي مكتوبي. مليح مالا. هكاك روح عاوني مليح، روح ضرب لها غسله مليح. اشرب اشرب. باقي نويتك يا سي، واسمك؟ ما عقلتليش. ما عقلتكش شكون انت؟ كيفاش شكون انا؟ ما عقلتيش. اقصر فيه، اقصر فيه. لا؟ حسن تيرو، le roi de la Casbah، يلعب في السينما، واش بيك؟ في التلفزيون وفي ال théâtre. يا دير السينما، واش جابك لهنا تبصر في الطوموبيل؟ يا واش تحب الله غالب، كبرت درتك و ما يسحقونيش حاوزوني واش تحب. كيف كيف؟ شاف كي السينما، كي شوفير، كي خدام باب الجزيرة، خبزة خبزة. يا علي علي علي. نعم نعم راني هنا. شوفور جديد وين راه؟ راه في الكراج. وانت واش راك تستنى باش تسقي النوار؟ وباش نسقي النوار قطعوا الماء. ثاني قطعوا الماء. في حالة. chauffeur chauffeur chauffeur. الله غير خلعتيني. خلعتك؟ من الصباح وانا نعيط وانت متخبي كي الفار. عن بالي هي انا. شكون هي هذه؟ معلمة. واش بيك؟ معلمة؟ وعلاش كاشي معلمة في هالدار من غيري انا؟ خي كمارة يا اخي. اسمعي ما تصريش، ما تصريش بزاف، وكيفاش كمارة هذا؟ حبت صوتك قلت لك. خي مجنونة يا اخي، المرفه جديد صعيب حاله. ديال كاد. نحي يدك. هذا ماهوش الشوفر، هذا مهبول هذا. واش بيها هذه؟ مخبوطة ولا واش بيها؟ خي مبقلة يا اخي. الدراري ال manège وانا نقعد هنا نستنى وما تبطاوش عليا. هيا ربطنا في الدراري. نعطيك لا لا شوية دراهم. معليش شوية. حتى هنا دراهم، هنا ثاني دراهم. دراهم. والله غير ما تحبط، والله غير انا حبطت. والله غير انايا. انا الدار انا والله غير نحبط راسي وجعني بابك. والله غير شي انا. والله غير نحبط. والله غير انا. والله غير انايا. الله داري انا يشدك. خليك. الله يشدك في يمك. والله غير انا. الله يشدك في يمك. والله غير انا نحبط. هاي جدول بوسو بوسو. الو الو les enfants، وشنو هذا؟ تخرجوا من المسيد تضلوا تبوسوا فيه وانا نسيتوني. واش داكم تدسروا على الشوفور تاعكم؟ عمي حسن تاعنا ماما. اسكت انا نقول لك، هذا الخدام تاعكم من الفوق ما نزيدش نشوفكم تبوسوه. واش تحبي المعلمة؟ يحبوني واش نوصلهم انا؟ الدراري كاع يحبوني. حسن تاعنا نحبوه. Voilà يحبوني. هيا démarrer صح. صح فعلي. حاضر حاضر مدام حاضر. هاي ماما. شتي يا اختي. محمد سيدي راني نشوفك عندك نص ساعة تصعد منهم. والله عينا احنا نص ساعة عندنا خدمة. هكذا زوج سوايع تخليني مشخنه هنا. وهذا واش؟ ياورت. ياورت. هاي تبعني امشي. عندنا ولاد الدجاج في الدار. عندنا ولاد الدجاج في الدار. كاين ولاد الدجاج في الدار. زيد تشري لنا شوية. عاد غاشي كامل. Monsieur Mohamed Chayeb est demandé à la direction. حبس هنا عندك، حبس. نعم. قلت لك حبس هنا عندك. حاضر. واش كاين يا لاله؟ هاك اضرب ضرب الكلب هاك، ورد بالك عليه في الطريق تدحسو كروسه. لا لا بعيد الشر عليك. يلا يلا روح. هيا الكلب زاد. هيا تمسخير. ارفد ديك السلسلة صح. هيا تجي. هاي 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 هيا. C'est vrai, mon bébé? Qu'est-ce qu'il a, mon bébé? Qu'est-ce qu'il a? Qu'est-ce qu'il a? انا لو كان تاخذي رايي غير ديال الطبيب على خاطر ما حتى الكلب دخلت روحك فيه. انا غيرني الكلب انا يعني. هيا امشي امشي صح امشي. روح. حسن، واش لاباس؟ خير؟ اسمح لي، اليوم انا جبت واحدة صغيره. معليش معليش معليش. معليش. السي حسن، ظهر لي كون ذاك اليوم ما يعجبش. يا شو جي ما عجبش؟ وقيلا المعلمه. ما غير المعلمه، المعلمة وكلبها. هيا تعرف. هذه لي انا اليوم نهار المسفوف اليوم. نعم إيه. عامك تعرف. حليب البقرة هذا. إيه، على بالي حليب البقره. نعم، بارك الله فيك. منزل. شحال شي على؟ لا لا هذه لا لا. علاش؟ باطل، معليش، خلصوها الناس الاخرين. يا. نعم، الاخرين خلصوها الناس كبار. ايه. حاب الفوق. انت مارق انت. إيه، لاباس. الله ينصرك، الله ينصرك، على خير. اربح يا سي حسن. بالعقل بشوية يا اخي، brute يا اخي، يا لطيف. وهات القصديرة. ايه، قصديرة فيها الحليب. الحليب؟ ايه. لمن الحليب؟ مرتي، باش تواسيلي شوية مسفوف غدوه ان شاء الله. مسفوف؟ مسفوف، ايه. اسمع ليا واسمعني مليح، هاد الساعة راك خدام عندي. مرتك كي تحب الحليب روح تخدم عندها، انا ما رانيش نخلصك باش تقضي لمرتك، سمعتني؟ سمعت سمعت سمعت. حط مليح في بالك واش قلت لك. سمعت، ايه. هيا تمشى درك، عندي موعد عند الحفافة، وخف روحك ماذا بيك. حاضر لالا. تفضل. ومثل نفتح على وتشاوجت، نهار كامل وانا رايح ما جاي نحمل في الناس يا سيدي. هيا نلعب نلعب. قزيت لها هذيك المخلوعة المدهوشة هذيك، كان خرج من عندها من قبل يا راجل. انت قاعد تحمل في ذاك الذل كامل. نعلبوها خبزة اللي تجينا من عندهم، خويا شرفنا وعزتنا خير منهم. وهذا الشيء كامل ما تقول لي والو حسن. شو نقول لك يا مرا؟ انا علي بليش، واش بيك هذا؟ انا نزيد انايا ونزيد همي وهمك ما ونزيد. تخبنيش، هذاك هو يا حسن، انا عيالك ولازم تقول لي كل شيء، واش بيك؟ لا، ما كانش حبيبه حلوة ودا اللي درتي البحث، خلاص هذا صدقتيهم ولا كيفاش؟ جيب لك الحلوة صح. هيا هاك أستاذ، هاي. يعطيك الصحة. لا لا. هيا العب. يا الله، هاي اللعبة ليا. ايه العب. اللعبة ليا. ها، كولي. واش بك تضحك؟ واش بك؟ ها هاني كليت. لا لا، تحبي تاكلي؟ ها زيدي كولي. ناكل. كولي يا عيشة، كولي يا سي حسن، كولي تمتع وضمة تمتع. لا لا لا، هنا ما عنديش d'accord هنا. ديري شابو تما، ديري ثلاثة وضمة. لا ما صح. روحي شوفي شكون، روحي عاوني الصغير. لا، ما نروحش انا نشوف شكون، نروح انت شوف شكون. تجي كاش مرة هنا نروح هنا. نروح. جوح عليا ونروح نشوف شكون. ما نجوح عليك ما. مركب مركب. سنايلي. ايه. هاي هاي ثلاثة وضمة. تفضل تفضل، ادخل. واش خير؟ ما بشارة. جات courrier recommandé من عند المجاهدين. عيشة. ما عليك. هاي la demande من بعد عمدولي. جات لي ديك ال courrier اللي بعت المجاهدين. مزيان مزيان عندك. سامحني، ها اسمع، ما عندكش انت. عام 40 درهم، روح يا عم، الله يحفظك. على خير يا حسن. روح يا وليدي روح. هيا خليني، قلبي راه. قلبي ها بعد. بعدك خليني نعرف واش كاين يا راجل. تاخذي la crise ولا حاجة. الكيش الكيش. هات هات تما نعاونك. نشوف الدرا. انت راك مقلق اكثر مني. نقراها يا يما يا بابا يا عمتي، خلاص طاكسي عطاهولنا. يا بركة. والله العظيم permis de place خلاص، حسن الطاكسي. يا ربي يا فتح يا رزاق يا اللي ما تخلي حد، كثر خيرك يا ربي يا ربي. جبناها جبناها جبناها. ربي معاك ربي معاك، ما تخلعش ما تخلعش ما تخلعش. الطاكسي رانا هنا. الطاكسي جبناها جبناها. ربي معاك حسن. Stationnement ها سمعت؟ حسن اسمح لي ما عقلتكش. ها انا نجيب لهم الباكش ما يواسيو لي صابو ولا حاجة. ها كلك معني خويا حسن. صح. اسمح لي يا بابا. اسمع، وشنو هاد l'opération تاع الصبابط هادي؟ واش كاين اليوم؟ لا opération Honda Ritmo تاع طوموبيلات. صح. اسمع، حبيت يا اختي راك تشوف انا نحسب الملايين. لا ال guichet 11 عند عمر يرحم والديك. احسن. عمر صح. صح. بعث لي بوعلام تهلا فيها يرحم باباك، الكروسه راهي برا تستناك، تعرف les sabots والدنيا. عايش صح. انا في dix هذه عايش. زين. وش يبغى؟ واش تحبي؟ Ritmo ولا Honda؟ Honda. ربي ما عليكش بيه 500. إيه هذا هو السبت. مرة أخرى ما ناخذهمش. 146. 146. انا اسمح لي. السلام عمي حسن. لا سيدي علي. واش راك؟ لاباس؟ هذه غيبه. لا غيبه. ما شفناكش. كنت في الصحراء، تعرف les touristes، خدمت معاهم شوية مع الطاكسي هذاك. تفتفت معاهم شوية. مالا هذيك خبزه كاش devise. يا بي في خبزه وال devise. صاحبي دير خبزه كاينه بصح ال devise ما كاينش. اش بيك هكذا؟ راك تعرف الصحراء البترول والتمر هذا ما كان. العربية راني مريض شوية، حبيت نروح نداوي لها. مازالك مريض لين سير، مازال يبقبك. ولا كربيتين هنا ولا شنو هذا؟ إلا كاش قصرة عندكم روحوا قصروا في كاش قهوة ولا ما عرفت عليكم. يحب يستنى اللي ما حبش يستنى يروح. اش بيك؟ عندك الحق، على خاطر الطوموبيل ديالك يتسنى في بلا، ماشي كيما انايا. مسكين ما عندكش كروسه يا خليك، انت واحد بحالك ما عندوش كروسه يا خليك. يا بدراهمك يرحم والديك وخلينا نخلصوا على رواحنا. لا ما عندكش كروسه نوصلك. ها ما تقلقش، اش بيك؟ تربى شوية، اش بيك؟ Écoutez, il ne faut pas vous fâcher, hein. C'est des gosses ici, ils veulent s'amuser, c'est des dingues. Oui, mais quand même, vous l'avez dit, mais on n'est plus tranquille dans la rue. Aujourd'hui, c'est vraiment... Enfin. Bon, vous savez... Dites-moi, c'est loin le Rassi? ما نعرفش البلاد. ما نعرفش البلاد، ما نعرفش البلاد. Non, c'est pas loin, c'est à peu près à 5 minutes. Parce que vous savez, je ne connais pas bien Alger. Ah oui, alors vous êtes un touriste là, en vacances. Sûrement vous êtes une Suédoise, hein? Non, non, non. Hein? Baba est algérien et Ima est française. Ah, ben et moi, je suis ici pour un mariage de famille. Ah, je dois aller au bled demain. Alors, vous êtes d'ici et de là-bas. Voilà, d'ici et de là-bas. Et voilà. Je suis née à Paris, j'ai toutes mes affaires à Paris. Mais, vous savez, je suis de cœur algérienne. Ah, bien sûr. Bah, je vais vous donner ma carte de visite. D'accord? Merci. Je cherche. Cherchez, cherchez. Sûrement, vous avez un restaurant ou un grand hôtel, non? Non, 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 je ne suis pas dans l'hôtellerie. Ah. Je suis dans l'industrie. Ah. La grande industrie. Oh, la grosse affaire. Ah, ouais. Bon, beaucoup d'argent. Oh, ça marche, vous savez. Hein. À Paris, vous savez ce que c'est. Ça marche drôlement, les affaires. Les devises, hein, il y en a, hein. C'est bien, le grosse industrie. C'est bon, hein? Je cherche, mais je ne les trouve pas. Vous savez, j'ai une... devises? Non, pas les devises, mes cartes de visite pour vous en donner une. Ah oui. Ah ben voilà le... Si j'en trouve, je vous en donne une, promis, mais il faut que je les trouve. Il ne faut pas chercher, hein. Si on ne les trouve pas, on ne cherche plus. C'est fini. Oh, attendez, attendez, attendez. Oh, mais... Oh, bah ça... Oh, mais tenez, arrêtez-vous là, voilà, arrêtez là, juste là. Mais oui, c'est ça. C'est cette bijouterie que je cherche. Arrêtez-vous, hein. Voilà. هاي يما راهم جاو دوك السنطين. Taxi circule. سخنت يا خويا واش؟ Circule. كي تبان. J'ai vraiment une tête folle, mais alors c'est pas possible. J'ai oublié tout l'argent à l'hôtel, il faut aller et revenir. C'est pas la peine d'aller, je peux vous en... Enfin, Vous pouvez me prêter de l'argent? Vous prêtez combien? Beaucoup? Oh, environ 3000 dinars, mais c'est tellement joli. Ça va. Merci. Je vous les rends à l'hôtel. Ah, hein, c'est bien sûr, promis, d'accord? bien sûr. Voilà. Alors, vous m'attendez là, Oui. je reviens tout de suite avec votre argent, Oui, d'accord? je vous attends là à côté. Hein? Ah bah, d'accord, Oui. vous m'attendez bien. Au revoir. لو كان لا قلت لها تبدلهم لي بدراهم devises ليك في باري 300000 طلبت لي 300000 وعلاش لا لا ما تاخذش double هذه المرة مليحة ولا industrie يا رب وهي عيشه وتروح لباري عيشه باري يا ربي مع حسن. حسب اقوالي. صح أوه يا ربي واش هذه؟ السلامة واش راكي لاتي في الكريرصة يا خبزة الخبزة عندك العق. قول لي على بالك شكون اللي راهو جاي؟ ما على باليش. ما على بالك ما على بالك خاطر مازال ما قلتلكش. هيا خليك تخمم شوية. هيا قول لي شكون؟ هيا خالك. الله يرحمه حسن. نسيت خالتك. يا اخي عاودت الزواج. هيا شكون يا سيدي؟ هيا ما جاك والو للدار اليوم. ما جانيش. انا دوك الحق هذا طوني. تاع الحبس طوني. تاع الدقديق يا حسن. يجي لهنا إيه، عاود جاي. لازم نلاقيوها يا. لازم انا ما دار فينا دخلنا الدخان الشمام حاجب البوراك. انا نلاقيوها وقتا يجي. نهار الحد على 3. وانا نخدم نهار الحد تعرف الطاكسي. حسن العشية تلاقاو عند الدموح نعطيوها تايات ونسطروا لها برنامج. الله يعاونك سيسن. اسمح لي انني مشغول. ودي هذا وين تروح تنسى حوايج هذه مهبوله هذه parisienne تاع تخربيط هذه. C'est pas possible. Oui. Votre service, au revoir. السلام عليكم. هذيك المراة اللي جازت blonde هذيك السروال احمر ماذا بك زقيله في التليفون البي ديالها انا خلات هذا عندي هنا في الطوموبيل. شفتها كي دخلت ولكن ما سكنش عندنا. خاطر تسكن هذا l'hôtel؟ نعم هذا هو l'hôtel راسي. خاطر تسكن هنا؟ لا ما تسكنش عندنا. شوف جازت من هنايا شوف les bars ولا في les restaurants. Les bars les restaurants. نعم les bars les restaurants. تفضل. اسمح لي يرحم والديك تعرف تخدم هنا انت؟ نخدم هنا. نسقسيك على ما جاش منا واحد المراة. ما شفتيش واحد المراة blonde وسروال احمر؟ لا ما شفتهاش. ما شفتيهاش؟ لا. شنو المرأة سروال احمر؟ نعم. ما شفتش واحد المراة blonde وسروال احمر؟ لا ما شفتهاش. ما شفتهاش؟ ما شفتهاش. تبيعوا بال devises هنا ولا بالدينار؟ ما نبيعوش. blonde وسروال احمر في لوراسي. روح سيدنا يا حسن. تاع ال commissaire اللي تسلك لي منها. شكرا. صح. علي بن علي. حاضر. السلام عليكم. السلام عليكم. شكون علي بن علي؟ انا خويا. واقفهم. معليه. انا الصباح ركبت معايا واحد الخليقة في عمرها واحد، واش نقول لك، ما وصلش 25 سنة، واش نقول لك، يخلق الله ما يشاء، الزين والبهاء بدرة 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 يا صاحبي. يا سلام. الله يسلمك. واش نقول لك، عيني هكذا فناجل و blonde. la suédoise هذه. هكذا عن بالي مع الاولى، انا عن بالي suédoise. سلفت لها الدراهم ما تشري السياغه، جابت السياغه ووصلتها l'hôtel l'Oasis ديالنا حنا. l'Oasis. ايه واش عم بالك، شكون الدراري شكون تما. ملي دخلت ما خرجتش، انا قعدت تما نستنى، رحت سقسيت هذوك اللي تما اللي خدموا réception وكذا، قال لك حنا ما عندناش هذه لو جاب بنت الغولة هذه والعينين هكذا وطويلة و blonde وكذا. لا صبت في الكروسه كي وليت صبت هذا الدب ما داتوش، هذه مهبوله هذه واقيلا. لا لا واش شوف مهبوله، انا بلا شك تشري وتخلي داب يا ما فهمتش. واش هي بلونه ولا زيتونه؟ زيتونه. الو. ايه طلع لي ال dossier تاع زينب. ايه مولات الزيتون هذيك. ايه اما لا شوف، روح تخدم يا حسن، كي نجيبوها في الشبكة نعيطوا لك باش تجي تشهد. ودراهم يا سي عمر. ادخل. دراهم يا سي عمر. ما تخممش على دراهم، دراهم تخبطهم. خبزوهم ولا ما كلاتهمش. هذه هي. bon سي حسن، ما يكون غير الخير ان شاء الله، ما تخممش. ها بارك الله فيك. السلامة. دراهم يديروا. ما تخممش. السلامة. الحرامية مازالت تجري هذه. كل شيء توجع فيا. لاباس لاباس. غاولو غاولو يرحم والديكم. شنو هاد المصيبة ثاني؟ نهار كامل تفرش عليا اليوم. نعم خويا واش صار؟ عندنا واحد مريض باش يوصل للسبيطار. مريض blessé مبدم، انا ما نرفدوش. blessé ماشي blessé، قلنا توصلوا. صح اخويا، بلا زكا علينا بلا زكا. اخويا يرحم والديكم. اخويا يرحم والديكم. اخويا يرحم والديكم. ما تموتش يا بابا، خلاص اسكت. لا اله الا الله. تنطح علينا. هيا احبط احبط، هيا عاونا يا حميد صحة عشرة. هيا courage courage courage. واش بيه هذا؟ نعرف انا بديت 60%. هاي كل شيء، هاي كل شيء، هاي هاي كل شيء، هاي هاي هاي. كرشي. آي. خلاص يا سيدي، راسك. هيا وليدي سامحنا يا حمد. ريح عقل. هيا كورة، واش بيك؟ خويا نقول لك من 7 تاع الصباح وانا هنايا الطفيله قريب تموت، هكا تشوف. جوزوها لي يرحم والديكم. واش تحبي نعمل لك انا؟ استنى يجي طبيب. من 7 وانا هنايا. اسمع خويا، انا مستوى. ايوا. دخلنا عند الطبيب اسيدي، والله زين راني constipé، كرشي راه ضرني والله. اشو كيشوف دخلنا عند الطبيب تاعي. constipation، زيت الزيتون. واش زيت الزيتون هذا تاع ماشي مليحه. زيت الزيتون. هاد الوقت زيت الزيتون. مليحة الزيتون يا الزيتون. الزيتون هاد وقتها زيت الزيتون. كيش نروح قرعه وتبريد جا شويه، عمرك ما مرضت كل شيء. صح سيدي. صح حسن، غير الخير. راك تشوف صبتو في الزقاق على خدام تاع مريض، مانيش عارف انا. واش كليت البارح يا شيخ؟ ما كانش هنا يا سيدي الطبيب، كان ضيف عند بنته سويلح. واش كليت البارح عند بنتك رقيه؟ البركوكس. مليح البركوكس، انا البركوكس انا. من عليك انت البركوكس. دخلوا دخلوا. دخلوا. مليح البركوكس، واش فيه؟ قاعد هنا يا جوز. يرحم والديك. هيا فات، خلاص فات. قال واحد البيكون جدال هكذا متر فيها، دوك يخرج لك العروس ان شاء الله. هاي فرحي فرحي. يجعل ربي ان شاء الله يرزقك خير. ان شاء الله. صح، يرحم والدك. جماعي ان شاء الله. اسمعي يا قليق، انا دوك نروح نخدم على شر، يا كيف الساعة راهي دعوه، راح نروح نتفتف شوية. تربح ان شاء الله، تربح. إن شاء الله. يجعل ربي ان شاء الله يرزقك ان خير شاء الله. يا وليدي، تربح. جماعي ان شاء الله. اسمعي يا قليق، وانا دوك شكون اللي خلص لي حق الكرسه ديالي؟ انا خاطيني، شوفوا هو. ايش يشوفوا هو؟ راجل راه مبنج هناك متر خوجه متر دار، اش بك يا مرا؟ نروح نوض انا، راجل راه مريض. وانا والله دينار ما نكسبو، راك تعرف حنا ناس برا، الراجل هو اللي يشد الدراهم، وانت ربي يخلصك ان شاء الله. ان شاء الله. بلوندا وصلوا الحمر والرايب والبركوكس وربي ويخلصك. وانت ما كل شيء اشرب زيت الزيتون تبرا. شنو هذا؟ تاع باباكم هنا، طاكسي تاع باباكم. عجوزه كبيرة توصلها عندك حسنه. اسمع يا خويا، انا طاكسي، انايا مع طاكسي ماشي ambulance، سمعتو؟ حبطهم. يرحم والديك، عجوزه كبيرة من 7 نتاع الصباح وهي تستنى باش تخرج، وليدها معاها عقون وطرش، ما يفهم ما يفهم. وصلها وصلها يرحم والديك. حب يقول دخلت شيخ نخرج دوق عجوزه. علي بن علي. انتم هنا هذا السبيطار هذا ما عندكم والو، ما عندكمش les ambulances والكرارس والدنيا. قلت يا خويا ما كاش غاشي كبير ما يكفوش. نعرفك انت ناس ملاح وليد البلاد وموالف تدخل وتخرج المشتري. ها هيا عند الباب شكون عاد تلقى؟ نعرف. ما عقلتنيش واقيلا. يرحم والديك، هيا وصلها ما تندمش ان شاء الله. صوت غدك شمرة راح تموت، شوفها راح تموت مسكينه. وصلها. وراهم رايحين؟ البليده. هو بزاف البليده، هو 50 كيلومتر. انا l'essence والغاز والدنيا هذاك شكون يخلص لي كي نوصلوا لتما؟ انا مع من نتفاهم؟ يا دا وليده واش بيك؟ وليده راك تقول طرش وعقول كاش، يا ربي نتفاهم معاك اش. يا ودي خلصك وليدها كي السباح قرتو. يخلصك يخلصك. كي السباح. واش تحب تخلص ضد؟ هيا لا لا خلي السباح، خليه يرقد، خليه خليه. شوف اسمع لي، كي نوصلوا لهيك ها اللي رسم ال compteur تخلص لي فيها. هاي هاي طريق السلامة عليكم. تبعوا الدراهم. انتم ما عرفتوش واش صار بيا ليك. ها بلوندا وصلوا الحمر بعد فهموا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من تحت البليده هكذا وحدي ترى شو عقول مع مقصر دروك انايا. ايوا شنو هذا؟ انبرش الدرك الوطني. هذا هو مشخشخ هذا. يعرفوني يعرفوني. ما يما ما بابا هذاك المحلف. حاضر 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 خويا حاضر. يما بوانتاني. نعم. السلام عليكم. نعم. عندك واحد السيرة مثلا. هذه جديدة هذه يا أخي. واش اللي جديد؟ الكروسة، الكروسة جديدة ما شحال قبيح. الله يسلمك. عندك stop gauche ما يمشيش. stop gauche ما يمشيش. نعم. كاش راك عارف ما يمشيش. ما يمشي يمشي ما ستوبيش هاني مفريني. عبد على ال frein نشوفوا ولا يمشي ولا ما يمشيش. انا عبزت. او حوس لي على السبب هذا يسبب عليا. stop ما يمشيش. C'est pas possible ça ما يمشيش طوموبيل مخدومة جديدة هذا ما لا غدرني. سامحني. عبز عبز على ال frein شوي شوف. انا نعبز لك روح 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 شوف ال frein نتاعك روح. روح شوف الضوء نتاعك روح. باش تحبي نشوف انا؟ لا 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 تعبز باش نشوف انا. هذو شكون هذو؟ هذيك عجوزه مسكينه مريضه وهذاك وليدها طرشو عندنا تشوف. مريضه؟ ميته العجوزة ميته. خليك ميته. ميته. قلنا لك ميته. ماتت عندك العقل. ماتت الله يرحمها مسكينه. لا اله الا الله محمد رسول الله. منين جبتهم؟ كيفاش منين جبتهم؟ انا من السبيطار تاع مصطفى باشا. السبيطار مصطفى باشا. دوك نشوفوا. واش تشوف من عندك؟ ما تشوف معايا انا يا خويا، ها وليدها هذا وسقسيه وها الكوهل تاع الاخر. وليدها وريك شوف الكوهل. كيف قلت معايا كنتمشى انا ما عندكمش ياما انا الطوموبيل هذيك. هذو الكواط نتاع الطبيب نتاع البليده هذو ماشي نتاع مصطفى باشا. واش عندي فيهم هنا مصطفى باشا ولا بليده انا؟ واش شاف ونعرف شاف. ولا عندي واش دخلني فيهم هنا؟ واش كاين؟ عندهم راميتا انا في الطاكسي قال لك جابها من السبيطار مصطفى باشا كواغط نتاع البليده ما فهمتش فيها والو. ميته في طاكسي؟ هات كواغط. الله يرحمها واش تحب نكون. اهبط اهبط اهبط. ماتت واش؟ الناس قاع تموت يا خويا. الناس قاع تموت. الناس قاع تموت. عييت عييت انا مسكين. وانت ما تهضر ما تقول والو ما تشهد معايا ما... وكيفاش يماك ماتت يا عداري وما تبكيش؟ وش هذه؟ وش عمري ما عمري ما شفت انا هذه. انا واقف لي كيسمعها يشهد لي. واش نديرو مع هاد البنات؟ نقول لك والله المصيبة هذه. واش تميز فيه؟ ما يبقاش منافق. كنا ناس ملاح نظن يكون ناس ملاح. شوف تعرف واش نديرو؟ اسمع هادوك هم يهضروا علينا انا يتفقوا علينا انا وياك انت وانا. ايوا احكي لنا يا سي. ترفد الموتى في طاكسي بلا تسريح. يا اخي كيف ثاني نقول لك مثلا في كيف كانت حيه ولا ماتت الطوموبيل ونقول لها ما تحبش ما تموتيش خلاص ماتت. تاجر حتى في الموتى ما تستحيش. يا ودي شحال خدا عليك؟ يا ودي طرش وعقونا انا نفهموا فيه. ايوا خلوني ندخل. تعرف تختار المشتريه ديالك ها؟ شوف شوف كثرت عليا جورت عليا انا suis innocent moi. هيا خلاص خلاص اسمع شوف راح نعمل فيك مزية. يرحم والديك. ترجع للسبيطار وتقول لهم يعطيوك كاغط تاع الوفاة. سمعت؟ هيا الله يعطيك الصحة حبيبي. والعجوز هذيك نديها معايا. ايه تروح معاك. وهذا الحمار هذا حاشا نديه معايا. يروح معاك. يروح معايا روح. روح معايا روح. هنا داك السلوقي جابو ربي نوري له واش نكون. العطار يا سيدي جابك ربي راني نحوس عليك. نحوس عليا؟ اسمع اسمع ديك العجوزة ماتت لي في الكروسه. ماتت؟ نعم الله. واش تحب نواسيلك انا؟ دبر راسك بها. كيفاش واش واسيلي؟ انت ركبتها انت تحصلني. انت حصلتني انت تفك هذا الوقت دبر راسك. واش بيك سي حسن؟ خرفت ولا؟ هذا سبيطار مديور للحيين. أيوة. ماشي مديور للموتى. كيفاش ذا الوقت؟ خليني انت هو ركبتها اللي تلقى فيها عجبة الله ودوك يلزمني نجيب السردة في كامل عند الطبيب باش نديها للدرك الوطني وباش يخليني نجوز البليده. اسمع اسمع يا سي حسن، لما راكي ركبت في الطاكسي كانت حيه ما كانتش ميته. ودرك بركة ما دير لنا في scandale قدام الباب وخلي الطوموبيلات يدخلوا خير ما نجيب لك زوج شرطه يلقيو فيك. زبلي ودوك درت عليا، انت ركبتها وانت تدبر راسك تفكها، دبر راسك دوك نجوز الفوق داخل انا نجيب ساكاسي. خلي الباب tranquille ولا راني نجيب لك زوج شرطه. ندخل عليك خليك ما تدخل عليا انا ما تكريح. شوف تاع عصرين يحفظ ما يسكتش منها كاع من طاحه. جيب الشرطة جيب كاع الدنيا كاع ولا جاي انت جابوه عندي الحق تعطيني 100 مرة ميته مسكينه. حبي يدخل لي دراع لهنا وقال لك اسكت انت يا خدام خليه يهضر. وانا واش راني مانيش خدام. او داير لنا فوضى قدام الباب والطوموبيلات مدخنين المرضى لهنا. ما درتش فوضى. صح دوك تنحينا الكروسه ديالك. دبر راسك. اسمع دوك نحينا، خليني انا اللي راني نهضر. صح نحينا الكروسه ديالك. تهضر دوك انا نهضر. ما تهضرش انا نهضر. نحي الكروسه ديالك. خليني نقول لك. ما تقول لي ما نقول لك نحينا الكروسه. عندي مرة ميته داخل ونديها ال commissariat. ديال دار ال commissariat. ايه وتفاهم معاهم تماك. صح ما تسكيش يا خويا. لا صح نحينا الكروسه. ما تمس والو خلينا بصح انت والله ما تسلك. نحينا الكروسه. وين والله نزوق لك وحده. صح ما تزوق ما نزوق. صح نحي الكروسه. هاي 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 شاهد. هاي هاي واش مش شاهد؟ والله ما تسلك. نحينا الكروسه. والله ما تسلكها. نوريك انت والو ما تقول والو انت ساكت خاطر ماشي كروستك كروستي يماك. بسيط معاكم كاش نوازن نهضر لكم يصيروا من بعد نتفاهم. يا هنايا يا مالك يا اليوم ولا غدوه؟ غدوه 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 باش تمشى. السلام عليكم. السلام. سيد ال commissaire هنا يرحم والديك. سيد ال commissaire ما كانش هنا وتسحق عنده. يا ودي جبت واحد العجوزة هنا ميته راهي في الطاكسي ديالي. واش كاين؟ هادشي خاطينا حنايا. ايوا نحن نرميها في البحر ولا واش؟ اسمع اسمع ما تقلقش روحك، روح شوف كاش طبيب يعطيك certificat تاع الوفاة وفرات، وزيد بزيادة تعرف بلي ممنوع كاينش المراة ميته معاك، حوسوا غير على الدراهم انتوما. يا ودي لعل بليش يعني نقول لك كي طلعت الكروسه كانت حيه، اذا ماتت خلاص الله يرحمها وماتت خلاص. شكون يامنك؟ Oui ما يمنونيش، ما انا لازم اللي يطلع معايا في الكروسه لازم يجيب certificat من عند الطبيب اللي ما يموت في كروستي، هكذا تحبوا مالا. انا شيخ والديك ديك كروس كورة صح، هكا نضرب ممنوع، اي خف روحك صح. واش انا ال commissaire؟ اليوم نهار العجايز اليوم واقيلا. اسمع اليوم راني مشغول تاوني الضيافة. حوشي هاد الهضرية يا حسن خرجتني من داري والناس. يا حسن اسمع هذا خالي هذا انا بنت خالتي فوق ظهره راك تشوف فيها جاوني الضياف ما بالك تخليني نقوم بهم. قوم بهم وانا نعاونك واش كاين والفاليزات وراهم برا. انا نجيب لك الفاليزات. حسن حسن وش فيها هاد العجوز؟ عجوزه مسكينه كبيرة ماشي موافقة بالصفر عيانه راهي. جات في ال chemin de fer. جات في l'avion، ماشي في ال chemin de fer. طلقني. من فرنسا. من مارسيليا. اطلقني. حاوش. نعاونك حسن. بعد بعد لي خليني. ما نستناك انا باش توصلني عند العجوز. اقعد انا. ما تزوجش. مع l'ascenseur. هيا. حاتم انا تبعني شاف. روح. توصلني عند العجوز. ومن بعد نفهمك ضربي. دور دور. شنو هذا حسن؟ اسمع ما جيبي شوية ما راكي تشوفي راجلها وقلبي يتغاشى. نجيب لك الماء. حسن واحد سعيدة هو. يا فهمني، انا راني مخلوعه مانيش عارفه واش هذا. ما والو والو، ربي ونبي معاك وما تقلقينيش على خاطر نهار كامل وانا مع هذا الباندي هذا. راكي تشوفي هدايا. هدايا طرش وعقون. وهذيك يماه. يماه واش بيها؟ واش بيها؟ ماتت. خلاص خلاص واش كان؟ يموتوا كاع الناس العزيز، لا اله الا بركة في راسكم ان شاء الله. يا يماتي يماك شفت واش واسيت ليها؟ قتلت يماك تحب تقتلي مرتي انايا واحد العطاري. ما تخافش. عايشه هيا الحنونه، نوضي نوضي نوضي، تفكري شوية، تفكري ربي خلاص يا العزيزة. هيا كوكونا نوضي، اسمعي نموت على كل واحد واش بمحانك. لا اله الا الله محمد رسول الله. خلاص الناس قاع تموت، الناس قاع تموت. انت شوف والله بلا يمك بلا يمك ما تسلك. قتلت يمك زيد تحب تقتلني مرتي. ها ما تخافش والله، برا نتفاهم معاك، ما تخافش، برا نتفاهموا. هيا عيشه نوضي العزيزة يا حنونه، خلاص دروك. لا اله الا الله، الناس قاع تموت يا اختي. واش بك؟ بركة في راسنا ان شاء الله. هذه علاش جبتها لهنا هذه؟ تحب نديها. وين تسكن هذه؟ قول لي. نسكن في البليده نسكن. ما كنتش تردها البليده؟ ما خلاونيش الدرك الوطني، حبسوني في الطريق، قال لك ارجع للسبيطار وجيب certificat من عند الطبيب باش يخلوني ندخل البليده. وين صبتها؟ وين صبتها؟ كانت في السبيطار مريضه، ركبتها، ركبوها الغاشي في كروستي، ماتت لي في الكروسه. واش الوسيلة؟ صح كنت تردها للسبيطار. هذاك السبيطار وهذوك العساسين عند الباب عماك خلاوني ندخل، قال لك ممنوع يدخلوا المرضى ويخرجوا الموتى، ممنوع يدخل الميت. حبست تبع. ما لا جبتها لهنا. جبتها لهنا، وين تحبي نديها؟ ما تغبنيش ولا شيء. لا لا صح. ودركا واش نواسيو لها؟ واش تحبي دير؟ ندفنوها غدوه الصباح وصلاة النبي واش كاين؟ ندفنوها؟ في قبر يماك. ها؟ نزيدوها من الفوق. في قبر يما ومن الفوق. غير هذه اللي ما تصيرش، غير هذه ما تقولهاش وما تعاودهاش حسنه. يما ديالي انا اللي نزيد عليها، ماشي وحده برانيه، انا اللي نونسها، وزيد بزيادة هذه من البليده ويما بنت البلاد، ما نعطيش قبر يما حسن. سمعي يا عيشه، ما على باليش خرفتي ولا واش؟ ما خرفتش، ما نعطيش، دبر راسك، انا ما نعطيش قبر يما. سمعي يا الحنونه، كاش نواش نقطعوها شي عندي فيك؟ طرف نديروها في فريجيدير ولا كيفاش؟ دبر راسك. هذا مازال كي صغيرة انت برك. ما نعطيش قبر يما، ما نعطيش قبر يما، دبر راسك. يا طفله قعدي هنا les bijoux قعدي. ما نعطيش والو والو. كنت راكي صغيرة ماشي وقت الموت اللي تموتي مازال، وذاك الوقت كي تموتي قبر يما انايا ايه. يكونوا القبر ان شاء الله يكونوا موديل، وموتي الله يرحمك ان شاء الله وانا جيت فوق. ما نعطيش قبر يما، ما نعطيش قبر يما. راسك الا تميت هكذا تغزل فيا غير قول جمعه ما نزيدهاش موراها. برك صلي على ما نعطيش قبر يما حسن. والله والو ما يكون بعيد الشر عليك ان شاء الله. شوف والله العظيم ما تموتي دروك انا، ولا انت نموت معاك انا، ضربي نحو سلك البركة بجدك. ربي. خليني يا حسن. شوف نهار كامل هو معايا ما بكى ما قال يما ما قال والو والو، واقف لي كي الشمعة هكذاك بارد مكلاصي. شوفي شوفي يما شوفي ماشي تقطع حوايجي. واش تحب دير لهم؟ نقطع حوايجي انا. شوف باش ما تبكي ما بكاش عليها، انا قطيت صغير قط صغير بكينا عليه وانت والو. شوف شوف والو يدخل وقعد لي هكذا مكمل. اسمع اسمع، وهذا كاش ما عنده دراهم باش يشارك في الدفينه تاع يما؟ راني عارف انا، راهي سقسيه انت. راح نسقسيه. سقسيه سقسيه. اسمع انت يا الهم، كاش ما عندك دراهم باش ندفنوا يماك؟ بابا قالك بابا. مزلوط مزلوط الكلب. حلات هذا. كيفاش هذا مزلوط؟ اسمع اسمع شنك كيفاش اللي كان وصلتك عندي باش تخلصني؟ قول لي بالبام بام. ها قول. لا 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 ما عندك لا معاك عيشة وراك. هاني هنا. مسكين ما عندوش. ايه بصح ما عندوش. الله يسلمك. ايه بصح. صح كاين اللي فقراء ما عندهمش. بصح يا حسن لو كان نديروا حسنه نربحوا ثواب عند ربي، نفطروا ونعشيو بدراهمنا ونستروها، ماشي خير؟ كيما قلتي الله كيما قلت. مالا شوف من غدوه الصباح روح لدار البلدية تجيب شهادة الوفاة، وانا نشوف مع الجيران والمغسلات ونستروها. صح. خير ان شاء الله يا ربي. شكون هذا؟ هذا يا مزاق. وقيلا راه خابطها. ماهوش خابطها، راه باخطها. شوفي دوك على كل حال انت ردي بالك هنايا، ما تمشي والو بالك هذاك يقز عليك. هيا نوضي يا وليدي نوصلك. هيا. عييت حسن. ها؟ عييت 3 ايام ما رقدتش. انت كنت ما عندي يماك تشبع النعاس. راح الحال نصيب باب الدار مغلوق. تحبط يماك تحلو واش بيه؟ في هذه الحالة ما يشكيش يا حسن، كي تغلق الباب خلاص ما تجيش تحلو. هاي مصيبة واحدة أخرى. باب مرتك مغلوق، باب يماك ما ينحلش. وين تحب نديك؟ باب جزيرة ولا باب جديد؟ تحب تاخذ لي هنا عند باب داري؟ ايوا حسن يكون يقولوا روح تهبط يا فوانا انا الناس، وغدوة ربي يغرس الخبار. تعطلت فينا يا حسن ولا مانيش راجل. معلوم نحضر دفينة هذه بلاش كاينة دفينة، معاكش غلط. مساء الخير طاطا عايشة. واش بك مرزاق؟ واش صرالك؟ عاوزتني ديك الهدارية، خرجتني من داري والناس تشوف. شنو هاد؟ شفت يا حسن؟ ايوا ما تخرج راجلها من الدار بلا عشاء؟ ما كانش يا وليدي، ما كانش. ما كانش. دارية مرتك. راني طفل اختي عايشة تقبليني. مرحبا بك مرحبا بك، تفضل تفضل تفضل. دار حسن، دار الحسنات. يا سيدي تفضل يلا. ايه اقعد هنا ما تنضرش. روحي يا عيشه روحي وجدي له كاش ماكله. ايه درك نجيب له ياكل. حاجة خفيفة اختي عيشه، ما تعبيش روحك مانيش مليح اليوم. ما راكش مليح، انا على بالنا ما راكش مليح. من نسلي عليهم الكلام يا خويا حسن، انت ربي يحبك. الحمد لله، انا ربي يحبني. اسمع دوك اسمح لي انا ريح انا واحد دقيقة ولا زوج، نروحو نقشرو شوية بطاطا ونجيبو لك تاكل. ها بالك هاي. واش حبيبي لاباس؟ الصفر يا خويا، عندك الحق. البابور، chemin de fer، l'avion. واش cousin؟ واش راهي مرسيليا مازالت وين كانت؟ La Canebière، la tour Eiffel، la bouillabaisse، الدخلات، الكميات. اي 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 اي، هذا ما علمك في مرسيليا غير. يا ربي حنيني، وش هو ذنبي اديني؟ يا ليلي يا ليلي. اسمع اسمع، الطلبة يقراو، اسمع. خليه يغني، راهو فريش كره على باس عليه. ولو كان نروح نعيط لمرتو تجي تديها علينا ماشي خير نتهناو. هكا يكون عاقلة مهبوله، طلع عليه بالشق وقالت في القلو راسو حيري في جوج موت. صافي صافي. يا دايدان يا دايدان، للي للي يا للي. شيخ العفريت اسكت علينا. الماكلة. ها والرفيز كول. بزاف يا خويا. اتعشى على روحك، تعشى يا وليدي. بزاف بزاف. معليش معليش، تستاهل تستاهل. كول. هاي فرشيت حسن، هاي فرشيت. شيخ تعشى؟ هو تعشى، هو تعشى، كول تعشى انت، لا تعشى انت، احكي من الفرشيطة. هاي. والعجوزة ما تعشاش؟ تعشات العجوزة مع وليدها، خلاص فرات يا سيدي. أوه. هاك احنا تعشينا يا وليدي، كاع تعشينا، بقيت غير انت. قولتك يا اختي عيشة اليوم. معليش معليش، انت راك لينا اسمى وليدنا، معليش. اسمحي لي يا اختي عيشة. معليش معليش معليش، انا وليدكم. انا جاركم. كول يا خويا، خلينا موليدنا وجارنا. كول. الجار وصى عليه النبي يا حسن. ايه وصى عليه النبي، راني عارف هذه، غير كل. لا الماء. حسن، والقرعة اللي قلت لي عليها؟ واش من قريعة؟ اللي جابت العجوز. هي هذيك من بعد، من بعد نوضها من حالها من عبونها ونعطيها لك تشربها. هيا كل يا وليدي كل. لا اله الا الله محمد رسول الله. اختي عيشة تشعلوا لها الشمعة عند راسها. تنوض في الليل. تنوض في الليل؟ ايه باش تقرا ال journal. تقرا ال journal؟ ايه باش تقرا ال journal يا سيدي. حنا يا حسن نشعلوا الشمعة على الميت باش نسهروا معاه محاينك. ها؟ حنا مازال ما ماتتش، حنا حتى الغدوه ان شاء الله باش تموت. هادي عادة تاع مرسيليا واخي. راك صبتها عادة تاع مرسيليا. هاو لي زار والمطرح اللي ترقد عليه. ارقد وكول، كول وارقد، كول وارقد، ارقد وكول. انتوما شوف ملي دخلت لهنا هاد المرة ما زغدت ما تنفست ما تهاب. واش يحب يقول؟ واش دخلك يا خويا، واش دخلك؟ عليك مات وتتخبل في بلاصتو. يقول له انت، قول له المرأة ماتت وندفنوها غدوة. ماتت؟ ايه ماتت ماتت. ماتت؟ ماتت. قطع واجب. انا هربت من دار عزرايل باش نطيح في دار الميت ولا واش يحب يقول هذا؟ روح لدار يمك. روح لدار commissaire. دار يمك، روح لدار يمك. commissaire روح لدار، روح لدار يمكم كاع. هيا خلاص. روحوا. جيبي لي كاشي، روحي. لا اله الا الله. انت ساكته والو. كلش على جال يماك انت، كلش على جال يماك هذه. واش لنا تشوف ولا يرحم باباك. عندي باش نحل واحد القبر تاع العجوزة تاعه. يمات مرتي باش نفني يماه. شوف شوف كاش مات. واه يا سي حسن، هادشي ممنوع، محال هذا. هاد العجوزة تسكن في البليده، كاش تحب تندفن هنا في الجزائر وفي القطة، محال. صح اللي رحت للدرك الوطني رد لي قال لي لازم. لا لا يا حسن، هادشي ممنوع. ابا با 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 با، كلش كلش غير هادي لا لا. الو، وشنو؟ انا هو. صباح الخير سليمان. ايوا واش اليوم؟ ايه الماركة، شوف انت تعرف المخير. ايه اليوم؟ واه محال، راني مشغول في خدمتي. كيفاش؟ يروح العشية؟ محال، راني بلا كروسة، راهي عند بولي. هاني هنا، واش بيك؟ انا نديك. انا اسمح لي دقيقة. انا نوصلك. توصلني لبرج الكيفان. نديك ماشي برج الكيفان، نديك الكاين ولا حبيت. اسمع، منا على ربع ساعة نكون عندك. الحمال وانتم ما عندكم حتى واحد. الحمال والحمال والطم. معليش يا سيدي، أنا جاي أنا والحمال وكلش. ها؟ منا على ربع ساعة، صح. هاي ابقى على خير. لا واش بيك، أنا ودي حمل. بارك الله فيك على كل حال يا حسن، لكن هذه على وجهك. بارك الله. صح. يا فرتاي. هذه نعمرها من بعد، ها؟ الطريق نعمرها. الطريق نعطيها لك. روحوا سبقوها هاني لاحق. هيا نوض. نوض. الحسن بقى على خير ويرحم والديك. بارك الله فيك. ما لا العشية عند عمي سعيد. ان شاء الله بربي كما تلاقى. بالسلامة. في امان الله. واش حسن؟ سهلو. مبروك عليك. الله يبارك فيك، الله يسلمك. قبل حاجة أخرى إن شاء الله. إن شاء الله في حياتك. إن شاء الله. صح سامحني يا سي حسن. معليش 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 يا اخي، معليش معليش. بصح هو شباب. ايه هذا وجريت عليه 5 شهور. 5 شهور باش عطاوه. ايه وفي الاخر صبت له دواء. ايوه. الكتاف يا سي حسن، الكتاف. الكتاف. شفت اي فلتيه هذوك ولا غتدي هي. لا لا والله ما ندي. قلت لك والله غتدي. لا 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 لا. ايا صل على ما انت مولا دراريه. خويا قول لي يرحم والديك، منين يتباع وين شريت الفريجيدار؟ عند خالتك. وين واش من جهة؟ الفوق عند البيار. كاين ياك؟ كاين راه. رايحين قاعدين خويا حسن. سلام سلامكم، بارك الله فيكم. شكرا يا حسن، بارك الله فيك. بابا اسمع يا حسن. نعم. اصغر هذا. وشنو هذه الخدمة هذه؟ واش تحمل وسيلك انا؟ كيفاش واش وسيل هذا؟ جينا الجنازة يواسونا les sabots. اكو جاب بلاكا راهي اللي كتبعبع راهي يا صاحبي، ما شفتهاش. انا ما داروليش، انا ما عنديش بلاكا، انا نعرف القانون ماشي بحالكم. وانت ما تشقلب قدامك البلاكا هذيك. بلاكا حنا جينا الجبانه، جينا نشوفوا البلاكات. روح اشتكي لدار ال commissaire، تقول لي انايا وين نشتكي؟ على ما تجيش انت معنا تشتكي. ودوك وراك رايح. واش دخلك؟ وراني راح نخدم، راح نسرق. انت راح تخدم وحنا نقعد هنا. دبر راسك، روح لل syndicat، قول لهم، روح قول لهم هيا خلوني، ابقى على خير. هذا هو الخير يا حسن. الخير الحسنات يا صاحبي تخلص. اسمع شوف، عام 15% تاع الصفر بليده، تروح البليده عند يماك اللي هاي هاك، وهادو مع امك حق القهوة، قهوة شرب القهوة، وهادو ديهم معاك. الله يسمح. ابا على خير، باي باي. والله غير الاخرى اللي سلكت. اوي اوي اوي، جاو الجنازة وداروا لهم les sabots. في stationnement interdit. لا والله غير في stationnement interdit. لا لا في stationnement interdit. ولا تعرف خير مني. Bien sûr نعرف خير منك. عندك ال permis. Bien sûr عندي ال permis. والله غير ما interdit. والله غير interdit. والله ما interdit. والله غير interdit. هيا روح تبع. هيا روح دايما انت تجيني contre. والله غير interdit. والله غير interdit. السلام عليكم، خوت وصلنا لحداك. 5000 فرنك خويا. بزاف 5000 خويا، نقصنا شوية. 5000 بزاف على مازال غير تقتلونا، تنحونا حوايجنا وتسرقونا، كنت تسرقوا فينا عيناني، هذه سرقه هذه 5000. لا والله ما شاء الله. راه ما راش كذا. والله غير تطلع، والله قادر والله غير على، والله غير تطلع. لا والله غير طلع انت. يا صلي على محمد. صلى عليه وسلم. ماشي لا والله العظيم غير انا وراسي. صلي على محمد. لا محمد محمد شو ذاك الادب، شوف قاعد ديالك، شوف ديالك. والله انت يا قلت لك اطلع خلينا نطلعوا. ها ولا عيشه. راك واجد؟ معلوم راني واجد، عندي ساعة من وانا. صح هاك مفاتح والكواغط تاع الطوموبيل جابهم لك موسى الصباح، الطوموبيل عندنا في الدار. La Passat هذيك؟ ايه هي واجدة وكل شيء. نعرف لهم. بصح حنوني لو كان درت حوايج خير من هذا الشيء هذا. كيفاش؟ قمجه شابه ولا كرافاطه بيسه ولا Bon. اي وقت ولي؟ 1:30، الوحدة هذاك، الوحدة جوج غير ربعه. صح. علاش؟ ربعه. صح. لا باش ما نعرفوش نوجد انايا ومن بعد. صحة سي حسن. نعم سي حسن. معليش ندخل نشوف فاميليا. تفضل سي حسن. جو من باري. تفضل. شحال من سروال عنده؟ ها؟ ايه فاميليا تديهم كامل ال village ولا؟ تلبس ال village؟ فاميليا اخويا. لا ماشي فاميليا، عندك بزاف. عندك بزاف، شوف. شوف. ما فيها باش نلبسها. وشوف وهذه واش دير بها؟ ايه طوني طوني Alors ça va? Elle n'a pas changé, hein? Allez, je t'embrasse. 20 ans, 20 ans, 20 ans. Tu n'as pas changé, voilà, tu es resté la même. Ta femme, elle est Aïcha. Couche, couche. Oh, on va chercher les bagages. Oh, je suis contente. واش عندك déclaré انت؟ نعم. واش عندك déclaré؟ ما عندي ما déclaré انا، ما انا كنت انا ما جبت والو معايا. ايش دخلك هنا السودوان؟ جيت لاقي صحابي Tony, c'est pas vrai, ça. Oui, monsieur le douanier, c'est vrai, il est venu nous chercher parce que lui, c'est lui qui nous reçoit chez lui. Alors, nous sommes ses invités. صحابي جاو، انا عرضتهم. صح، امشي روح تبعني عند البيرو تاع l'inspecteur. عند l'inspecteur؟ اه امشي قلت لك. صح. ادخل ادخل، نوري لك انا passager clandestin. انا clandestin. ادخل ادخل ادخل. Inspecteur، حكمنا واحد، اسكت اسكت، انا حكمنا واحد لا passeport لا billet d'avion. شكون؟ Passager clandestin، ريح. اه لا passeport لا billet. واش كاين؟ اسكت. شكون هذا قدور اللي تهضر عليه؟ قدور ما كنتش معاه في الحبس. قدور، سبحان الله العظيم، كنت معاه في الحبس. واش كان قدور هذا؟ ما كان حتى قدور هنايا، واسمني بوعلام. واش جابك la salle لا passeport لا billet d'avion؟ دخلت انا معروف، انا حسن تيرو، درت السينما وما تعرفونيش حسن تيرو. وكيفاش درت باش دخلت تحت الديوانه؟ سعيد خلاني ندخل، يعرفني انا، هو بلا كاسبه. تعرف بلي ممنوع، زعما جيت من الخارج. انا جيت من الخارج. نعم. تعاود جيت الخارج انا. هيا قلنا كيفاش درت؟ انت وقيلا جيت من فرنسا ولا من la Suisse. شوف، كاينه حاجة واحدة تسلكك، تقولنا من جبت ال devises والذهب. انا على وجه trafiquant هذا باين. هيا. انا جيت. خلي المعلم يهضر معك، اسمع. نعم. هيا اهدر، قر قر، من جبت ال devises؟ انا جبت، انا رحت la France ولا Suisse. ايه نعم انت. واش قال في الحبس الاخر هنا كنت في دير. ماكش باغي تقر. واش نقر؟ واش نقر؟ دخلها. عيط لها inspecteur. دخلها. دخلها. شكون انت؟ شكون؟ انا هو حسن تيرو، انا عندي حسن تيرو. انت في السينما. تلعب في السينما انت؟ ما عندكش تلفزيون؟ واش من التلفزيون تلعب فيها؟ اسمع. Couleur couleur. اسمع اسمع، لا انت حسن تيرو، انا المفتش l'inspecteur الطاهر. نعرفو صاحبي. هيا اسكت وحكيت. هاي لك inspecteur. هذا هو. نعم هذا هو. ناخذو لا لا. اسكت. سمعت منك. هيا نوض. اش ما قلت لي؟ شكون هذه؟ نوض ونحي حوايجك. نحي حوايجي. عري. هيا قمتها والسروال. هيا نحي نحي، قال لك نحي السروال، نحي السروال. هيا. Je crois que surtout à la photo. Hein. On verra, on verra. Allez, venez, en voiture. En voiture. Quand vous arriverez à la maison, tut, c'est pipi. Voilà. Merci, merci. Voilà, comme ça, ça va. Voilà, mais un peu de limonade, hein. Pas beaucoup. Voilà. Tu me mets un petit peu de tout. Eh, je ne suis pas venu en pénitence. Moi, Tu vas te régaler, tu vas voir. Tu es venu en Algérie pour manger, hein. Non, je suis venu pour te voir. Du mouton, ça. C'est bon. C'est bon, hein. عطيني نفرغ لك شوية ديال. Aïcha, c'est délicieux, on s'est régalé. Pourquoi tu nous as fait tout ça, ma fille? Tu t'es dérangée pour nous. Ça, c'est de la cuisine, hein, mémé. C'est quand même pas l'éternel steak frites de l'autre côté, là-bas, qu'on n'en peut plus, hein. Quand même, ça change. Ah oui. Ouais, Là, oui. Du fait que c'est la belle-mère qui le fait, c'est pas bon, hein. Tu vois, elle a toujours le mot pour rire. Oui, mais quand tu iras chez le médecin puis que tu auras bien mal au foie, tu diras pas la même chose. Mais non, mais ne l'écoutez pas, ne l'écoutez pas, ne l'écoutez pas. Ça fait des années que j'ai pas fait un repas pareil, des années. Oh, dis donc, t'exagères un peu, hein. J'en ai ce plat. هذا. حطو. قدامك تما حاسس. Demain, à côté de moi, c'est pas mal placé. Alors là, c'est fini. Et voilà le plat final. C'est beau, c'est magnifique. C'est l'apothéose, l'apothéose. Oui, c'est ça. C'est Je celle-là. reconnais parce qu'il y avait le chemin qui menait. C'est la troisième là-bas. Voilà, oui, c'est celle-là. Je suis sûre. Mais bien sûr, enfin, je me souviens Ah oui. très bien. Tony, j'en Mais suis oui, sûre. mais je me souviens, ça va. C'est celle-là. Chut, ça va, ça va. Oh, oh mon Dieu. Mon Dieu. Ça va, Arsène? Alors, c'est bien entretenu. Ah, comme je regrette d'être parti. Enfin, gardien de prison, ma place était assurée. J'aurais pu terminer ma carrière comme directeur. Directeur, aïe maman chérie. Tony, tu exagères, je t'en prie, directeur. Tu n'as même pas ton certificat d'études. Ah, bon, ben alors disons sous-directeur. Ou alors, à la limite, brigadier chef. Tandis que là-bas, je suis à peine brigadier. Ah, toi, t'es toujours comme ça. Quand t'es brigadier, tu voudrais être chef. Quand t'es chef, tu voudrais être maréchal. Eh, t'as eu un but à zéro, hein? Avec elle, j'ai jamais le dernier mot. La route, elle est extra. Super, la route extra. C'est comme ça jusqu'à Tablat. Jusqu'à Tablat, on passe par Tablat. Tu connais Tablat? Je sais pas si je connais. La volaille là-bas, la volaille. Ah. Voilà, on est là. Allez, descendez, tout le monde descend. Terminé. Ah mais c'est pas possible, on peut pas rester à attendre comme ça. Et il faut finir le plan de travail. Et avec cette grève, moi il me faut des femmes pour tourner, c'est pas possible d'attendre encore une fois cette grève. Ça nous prend du temps. Mais c'est pas fini, hein. Un peu de patience, on est arrivé. السلام عليكم. وعليكم السلام. البارح ضربت لك تليفون من الجزائر باش تحكم لي ثلاث شمبرات. واش من اسم خويا؟ نعم. واش من اسم؟ واش من اسم؟ او ما قدريش حسن ديرو واش بيه؟ لا عمي حسن، شاك داير؟ مرحبا بك. والناس 21 22 23. انا عييت حسن، نحب نريح. إيه روحي اسمع بيوت ملاح ياك. هما مخيم في l'hôtel. خاطر هذو ضيافنا هذوما. مرحبا. هاي merci beaucoup, merci merci. Bravo, monsieur. C'est ça qui peut nous sauver. C'est pas possible, il n'y a pas de femmes en Algérie. Si, si, si. Vous avez vu les deux femmes? Oui. Je crois qu'elles peuvent faire l'affaire. Ma si. Molto bene. Et alors, qu'est-ce que tu attends pour aller les chercher? Elles vont redescendre. Ah, mille grazie. Très, très, très bien. Moi, j'irai leur parler tout à l'heure. Okay. Ça, c'est du travail. Mille grazie encore une fois. Ouf, ouf. Attention, attention de ne pas te faire mal, va. C'est haut. Elle est bonne l'eau, Tony? Elle est mouillée. Il est bête celui-là. C'est de moi, hein. Tu te baignes pas, toi? Eh ben... Jamais, il veut pas, Hassan. Il est mauvais celui-là, il est jaloux. Il veut pas, il veut pas, il a le droit. Oh, il fait ce qu'il veut. Il veut pas. Eh bien, voilà, maestro. Voilà les deux femmes. Buongiorno, signori. Bonjour. C'est la Providence qui vous envoie. Je suis en train de tourner un film et mes artistes ne peuvent pas venir d'Italie parce qu'il y a une grève. Alors j'aimerais bien que vos femmes puissent participé à mon film. Oh, c'est pas vrai, monsieur, c'est pas possible. Là, on fait du cinéma. Demain, par de bonheur, c'est pas possible. Mon Dieu, faire du cinéma. Aïcha, c'est le rêve de ma vie. Il a fallu que je vienne au désert pour faire du cinéma. Faire du cinéma? Non, mais ça va pas, quoi, tu as pris un coup de soleil. Ah. Écoutez, c'est ma femme, mais moi, je veux pas qu'elle fasse du cinéma. Oh, moi, je fais du cinéma, mais écoutez, monsieur, je vous ai dit que demain, on part de bonheur. C'est pas la peine d'insister. Hein. Voilà. Mais monsieur, il n'y a que les femmes qui m'intéressent. حسن، ولو كان دير فاتن حمامة بعد ممثلة كبيرة. هذاك ما خصني غير فاتن حمامة في داري. يا بركة يا مقلد بفير فاتن حمامة. Porco Dio, mais il faut qu'on tourne demain. Faites le nécessaire pour tourner demain matin. Tout ce cinéma pour faire du cinéma, c'est bizarre ça. Regarde Hassan, regarde Josette, ma parole, de quoi je me mêle. Est-ce qu'on pour Elisabeth Taylor maintenant? Ben, en tout cas, c'est nous autres qu'on a choisi. Ça prouve qu'on n'est pas des vilaines, hein, Aïcha? Et pourquoi pas? On est bien capable de faire du cinéma, nous aussi. Bah, vous peut-être, mais elle, walou, حتى حاجة. Andiamo? Andiamo. Demain on va tourner, et demain on va tourner, et demain on va tourner. Éloignez-vous! Le maître va se fâcher, éloignez-vous! Allez, allez! Éloignez-vous! Le maître! Je vous ai dit silence, monsieur, s'il vous plaît! Ne t'es pas! Le maître, le maître, il va se faire voir ailleurs, le maître, là. Je crois qu'il va pas finir le film, celui-là, hein. Moi, je te le dis, je te le signe, hein. Lui, son Tarzan des palmiers, là, hein. Non, ne gueule pas, laisse les gens travailler quand même. La photo est prise. Avanti. Moi aussi, je l'ai. E... Bene. Pronto? Sì. Motore! Oui. Tu peux pas nager? Je vais. Elle est très bonne. Ah bon? Oui, soi-disant. Je vais la goûter avec les pieds, je vais la goûter. C'est toujours très bon. Oh, tu vas voir les glacés. Elle est pas chaude, elle est pas froide. Elle est pas Je sais, elle est pas chaude. Je sais, elle est pas chaude. Allez. علاش انا ما تلتهاش بيا؟ ما علي هاي. Pas de favoritisme, hein. Pas de favoritisme, hein. Voilà. Hassan, brochette هما. Tu les as pêchés, toi? C'est lui, c'est lui. Non, mais c'est lui, les sardines, c'est lui. Non, moi, je Hassan, il n'a pas le temps, il travaille trop, Hassan. Il n'a pas le temps de pêcher, Hassan. ما بقاش الماء يا حسن، بعد تجيبوا لنا الماء. Allez, mémé, allez. Non, non, mais ça suffit, allez. Avec le soleil, ça suffit. Ça va lui monter à la tête. On a des glaçons. Je crois que c'est la joie de la retrouvaille. Tu l'as là-bas, toi. Ici, on l'a tout le temps. شوفي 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 الناس. Je cherche. Ah, ben si, alors faut en manger beaucoup. Ah ben justement, jamais. Ça fait rien, Aïcha. C'est bon, Josette? Non, moi, je parle pas, ça. Aïcha, Voilà. Aïcha, si je lui mange un Elle pas donc ça lui plaît. Ah oui, d'accord. Ventre affamé n'a pas d'oreille. Et il n'a pas de bouche non plus. Tu ne dis rien qu'on s'en Voilà. Formidable. لا لا سيدي زكي. Les jeunes, ils savent plus faire la cuisine, alors. Ah, يا وليدو. Voilà, maintenant, c'est le thé. Le thé. Ah, le thé, oui. Bon, on prend pas les Français, là, des amandes. Ah! منين يجيبوا. Très joli, c'est très joli. هل يا عيال قلب السكر علي فرقوا حبيبه. Je savais pas qu'elle chantait comme ça. Un petit air là-bas que vous avez laissé derrière vous il y a quelques années. Alors, mais pourquoi ça? Il y a une chose qui me revient, comme par hasard, un souvenir. Tu vas voir comment les choses, c'est bizarre, comment les choses, tu parles du genre. C'est à l'aéroport, dans le bureau de la douane. Il est arrivé quelque chose. Il est arrivé dans le bureau de la douane. Il est arrivé quelque chose de très intéressant. Ah non, Hassan. C'est amitié. Alors, on va les. والو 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 بيناتنا انا وياك والو والو. Non, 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 non. Non, Hassan, je vais te le faire cadeau. Si tu veux, je te le fais cadeau. Et je te fais cadeau le négatif. Donc voilà le négatif. Mais donnant, donnant. Donnant, la fleur, je la fais couler. J'y vais total. Donnant, donnant. Ah, donnant, donnant. Ah oui. Ah oui. Qu'est-ce que tu veux? En dessous, voilà. C'est génial. Regarde, Mémé, t'as vu ça? Voilà. Ça, c'est Hassan à l'aéroport. C'est des réserves. Moi, j'étais pas au courant. Ils ont fait clandestin. C'est une fois. الو الو، شكون؟ موني؟ واش تحبي عندي موني؟ كيفاش؟ مرزاق راهو طالع او خبطها ولا كيفاش؟ مع باباه. واش يحبوا عندي؟ عندي الضيافه انا ما يطلعوش لعندي. كيفاش؟ باش راه نجيب بيناتكم؟ او محال هذه ما خاطيني انا يا موني، انا مانيش juge d'instruction ولا juge ولا قاضي. كيفاش؟ ما تعيطيش بزاف، استنى دوك نجوز لك سيدي ال président ويفهم لا تشوفات ويقعد الكل. استنى يا عيشه، يا عيشه بحير بحير. هيا خفي. هاي موني حبيت نتكلم معاك. موني الو، شكون؟ موني في الخير. واشنو واش راه راجلك يتكلم مع راجلي؟ علاش؟ وقت بك يا واحد الحلوفه حبيت تجيبي في الدلال يا حضره. فقت بك فقت بك، ما تخافيش ما تخافيش، هاو حسن يصلح بيناتكم، ما تخافيش ما تخافيش. اسمعي اسمعي يا مجاوب، خفي خفي طلعي طلعي ساكت. السلامة عمي الحاج، تفضلوا مرحبا بكم. مرحبا بكم، على السلامة، زارتنا بركة. الله يسلمك، بركتك كبيرة يا عمي الحاج. الله يبارك فيك يا بنتي، الله يبارك فيك. واش راك سيدي الحاج، لاباس؟ واه ما تشكر سي حسن يا وليدي. راك عيان شويه، كبده واقيلا؟ ها؟ لا لا يا وليدي لا. الريا. لا لا يا وليدي. اما الفؤاد. شنو سي حسن، وليتنا طبيب ولا واش؟ وكيفاش طبيب هذا؟ يا راجل لاباس عليه وانت الريه الفؤاد موني، واش بيك؟ واش بها موني؟ ايه انت اللي طقطقتها، انت اللي هبلتها. احبس من الشراب والبيره والدنيا والشهر الليالي تبرى لك. هذا واش قلت له يا وليدي؟ هذا واش قلت له؟ خلاص لا لا، روحي شوف هذا الطبطب، روحي هات صوني. عييت يا سي حسن. وهذا يا سيدي ما تشبعش، وشنو هذا؟ واش بيك؟ الله يهديك. الله يهديه ويهدينا. شو الله يبارك، شوف اللهم صل على النبي. شو دوك الغزلان وشو؟ تفضلي جوزي، قعدي. صح الله يعيشك. اه هيا واش تقولي دوقتي؟ ترجعي لراجلك تنعلي بليس ولا لا؟ لا هيا الله يصلح رايهم ان شاء الله. ها نعلي بليس، هيا الله ينعلو ويخزيه. هيا صلي على النبي، هيا بوس باباك. قالوا لا لا، صح حلوين دري. الله يسلمك. البيت واش تحب دركاتك، ما تبدليش برنامج واحد اخر. صح وليدي، بارك الله. سمحوا لنا عندي الضيافه. هيا وليدي. صح لي الحاجه، سمحوا لي. هيا بنتي سنانا نطلع. الحمد لله يا رب العالمين. S'excuse, hein, c'est pas grave, c'est pas grave, ça arrive. Oui, bon, je vous fais un thé, un café, hein, vite bien. Allez, voilà. Bien chaud. Ah, mes amis, je m'excuse, les amis. Je suis syndic de la maison, il faut que j'arrange tout, tous les mariages, les divorces, les morts, tout, c'est moi. C'est du boulot. Mangez, mangez. Oh, tu parles. والله غير والفناهم يا حسن، خلاو علينا الدار غوله. ما تخافيش ما تخافيش، الصيف الجاي ان شاء الله نروح انا وياك لباريس. الصيف الجاي دايما تقول لي الصيف الجاي، دايما دايما الهضره هكذا دايما. خطره صح، هاد الخطره بك اللي تفاهمت مع هذاك يعطيني شويه صور دالهيكا ونروحوا نجوزوا الشهرين. شوفوا يا سيدي هذا العام، شوفوا شوفوا. انا ما نكذبش، انا كي نقول لك انا كاينه، بصح انت ما تحليش فمك تقولي للناس. أنا مليحة هكذا. غير مليحة، ça va très bien. حنوني في حياتك نلبس ونزيد ونقول غدوة العيد. يا الغزال ديالي. يعني عارفة لازم نقلب شوية. والدراهم كاين، واش كاين واش كاين. تهنينا منهم، واش قعدت نديرو؟ حسن يما مصيبة يما. حسن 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 جينا نزوجو حفيظنا.